واحد شويه ديال راس الحانوت. الله يا ربي الله كي غنديروا ليها بالفرونسي هذيك اي ان بو تيب ديبيستري. ما ديش عليه راهبين وخرجناه بالفرونسي. راه هادشي اللي كاين. السلام عليكم، بخير لاباس عليكم؟ كذبوا عليكم قال لكم الكوتليت كيتكال اما مشوي اما في المقله. لا، تاكلوه في الكسكاس. هو الطريقه. دريدور ديال الربيع بالصحه والراحه. وهذا هو الكوتليت ديالنا كيجي فتي وزوين. دوقها الاء. زوين. غير بسمتي حتى هو. شويه ديال لاصوص. بالصحه والراحه. يلا. وفي برمه على بركه الله غادي نبداو. شعلوا العافيه والبرمه وغادي نديرو الزبده، الابزار، كركم، حبات ديال الهيل شي 8 ومليحه. منين تذوب لينا الزبده غنزيدو عليها هادشي. Dans un marmiton, on met un peu de beurre et on attend qu'il soit fondu, comme vous voyez. C'est taillé. Le beurre est fondé, on va rajouter les oignons hachés. On va dire le basla, les hachés. On rajoute de l'ail, 2 gousses d'ail, جوج حبات ديال الثومه غنزيدو مع البصله. غتبدا تبان لكم العجاجه والضبابه دابا البخار طالع à cause du vapeur. l'image il est pas bien. داكشي على القياس. ما ديوش عليه بعد ما كتهرب ليا الهضره. واش غادي ندير؟ le tour du tomate نزيدو مطيشه. maintenant on va rajouter les épices. غنزيدو العطريه ديالنا. الزلافه اللي غنعبر بها الروز غنعبر بها الماء. عندي زلافه ديال الروز بسمتي 4 زليف ديال الماء. هنا كيف ما كتلاحظوا فاش روينا ب4 زليف نخليوه يطبخ في الماء مع ديك العطريه والبصله والمطيشه. نمشيو نصاوبوا اللحم ديالنا. وناخذوا الكوتليت وهذا العظم هذا غنديصوصيوه. غنحيدو منه اللحيمات ودوك الشحيمات باش نصاوبوا بهم لاصوص ديالنا. On prend notre côtelette et on va désosser cette partie parce qu'on a besoin de ce petit chair de viande avec la graisse. Voilà. Et voilà.
Comme vous voyez, le bouillon est prêt. Je vais rajouter les feuilles de riz, les feuilles de laurier et les thym secs. Voilà. وزيدي ورقة ديال سيدنا موسى والزعتر ولا الزعترة ناشفة، ماشي الزعتر، الزعترة. وندوزو نوجدو الترقيده ديال الكوتليت ديالنا. Et on va passer pour préparer notre marinade pour les côtelettes. Alors les feuilles de laurier, on va les ciseler. ورقة سيدنا موسى وقطعيه صغيورين رقيقة كيف ما كتلاحظوا بشوية لا تشرحي صبيعاتك. في الطبسيل لي زيرب بروفونسال واحد المعلقة كبيرة، لو تان فري زعترة، معلقة ديال ملحة متكونش عامرة بزاف، تومة بودرة، بودر غداي واحد شوية، زعفران زغبة، سافرون فغي سافرون، بوافغ نوار، البزار عندكم الوليدات تكيسو، بابريكا، بيمون دو، تحميرة شوية تا هي غير النسمة كيف ما كتلاحظوا ما كنكترش. Et en fin de compte un peu de curcuma، شوية ديال الكركم، شوية. ما نساوش زيت العود، حساب واحد جوج معالق كبار. كوتليت on fait tourne et retourne dans notre marinade. قلبي وش قلبي الكوتليت في الماريناد. نديرو شويه ديال الاعشاب باش يتنسم فاش يكون يطيب، وندوزو نديروه في الكسكاس. ولا عندك شي سمن شي معلقه راه تيجي بنين زوين. ونجيبو الكسكاس ديالنا ونستفو الكوتليطات كيف ما كتلاحظوا. عصفورين بحجر واحد، الليدام ديال الكوتليط غيهبط على الماء اللي غنطيبو فيه الروز، والتنسيمه اللي في الماء غادي تطلع طيب لينا الكوتليط. يا فكا من وحلتها. كيفاش غنديروا لها دابا الترجمه بالفرنسي؟ Le but c'est de cuire les côtelettes avec le vapeur aromatisé, et le jus et le gras de les côtelettes il descend vers l'eau en bas. Pour préparer notre sauce,
On a besoin d'une poêle chaude avec une grande cuillère de beurre. ومقله سخونه نديرو فيها معلقه كبيره ديال الزبده باش نحضروا الصلصه اللي غنترافق الروز. اي لي لوميات ديال لي لوميات دو كوتليت تفرتيت داك الشياطه الصغيور اللي حيدنا من دوك اليدين ديال الكوتليت غادي نديرهم بحال هكذا ونخليهم يتشحروا. poivre noir, un peu de sel, دريدور. الكوتليت ديالنا راه قريب يطيب. Notre côtelette est prêt de être cuit. On va mettre le riz maintenant. On défore rose et on met notre riz dans le bouillon. On va passer pour griller notre côtelette. ندوزو دابا باش نحمرو الكوتليت ديالنا اللي غناخدوه من الفابور. ونحطوه يتحمر. Dans le même poêle, on va mettre de la crème. في نفس المقلاة نديرو لا كريم. وبيرلي. Pour avoir une sauce crémeuse. شوية ديال الحليب. Un peu de lait. sel, ملحة, الابزار, poivre noir. Tourne, on retourne. Un peu de citron, شوية ديال الحامض نعصروه في لاصوص ديالنا. Notre sauce est prête. En fin de compte, on va rajouter les miettes de côtelette. Et voilà. لاصوص ديالنا وجدات. غنزيدو دوك الطريفات ديال الكوتليت الصغيور اللي نقينا في الاول ونحركو ونقدموها بالصحه والراحه. ندوزو لتقديم الطبق.